في هذا النادي ومن أول ليلة جمعت نجوم الخضرة في أنوار وملينا سهرة بالغنوة الجميلة فيها انسجم الصوت مع الأوتار وزهينا ولعبنا ليلة وليالي وغنينا عالطبلة والمزمار واحضر معانا كل عزيز وغالي وتسامرنا وبحنا بالأسرار نحس بروحي بينكم إخواني ما تخفي حاجة من ورا الستار واللي من طبعه يتخبى دخلاني نقول وحدي للإخوان جهار إما نقول الكلمة كيف ما هي وإذا بالغنا مولانا غفار وإن شاء الله سامع ما يلوم علي ومخ الهدرة هاهو باختصار نحب الزين في شي كلام تحبوا الزين في شي كلام تحب الزين الفاتن اللي حير لكن يا خويا العاشق المحتار إذا عندك في الزين ما يتخير الاسم زاد فيه ما تختار اسم على اسم خفيف مثل النبرة ليلى زينب بسمة ليلى زينب بسمة وزيد اختار واسم يجيك بوزنه كيلو بترة واسم يجيك بوزن كليو بترة إذا كررت يملالك اختار وسامية ونايلة وصنيا هالة منى إذا جمعتهم دار بسرهم يملاو لك الدنيا وبيهم يحلى مالح الأبحار وفي الدنيا ما دامت من أولها المرأة صفحة في كتاب الأشعار الاسم يكون اللحن اللي يكملها وهذا يحس كل موسيقار ما لا يساد كل واحد يغني على الاسم اللي في نظره مختار ويخلي باله رايض ومتهني من بيننا ما تطلع الأسرار ما يبدأها لازعي مشكون الأستاذ محمد زرسي الاسم يا سيدي ليلى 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 عجبك الاسم يا محمد شنو عجبني اسأل شوقي تلفتت ظبية الوادي فقلت لها للحظ فاتك من ليلى ولا الجيد ليلى مناد دعا ليلى فخف له نشوان في جنبات الصدر عربيد ليلى نداء بليلى رن في أذني سحر لعمري له في السمع ترديد كسى النداء اسمها كسى النداء اسمها حسنا وحببه حتى كأن اسمها البشرى أو العيد